السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتشوفوا الفيديو ديال اليوم. الفيديو ديال اليوم غيكون سباكيتي بواحد الطريقة زوينة وواعره وكتجي لذيذة بزاف. انا بعدا ما شبعتش منها. المهم فقبل ما نبداو ما تنساوش ديروا like وتشتركوا في القناة باش يوصلكم كل جديد. كاينين فيديوهات واعرين ما طالعينش للناس والناس ما كيشوفوهمش، كيستاهلوا يطلعوا. وصفات واعرين يعني كيستاهلوا انكم تشوفوهم. مهم اللي سلام لي اول مرة كيشوف هذا الفيديو يرجع للفيديوهات القدام ويشوفهم حيت فيهم شي حوايج واعرين. المهم خليونا نبداو. المهم اول حاجة عندنا هي سباكيتي اللي déjà مطيبينها. هنا عندنا غير شوية داكشي علاش تشوفوا عندنا المكونات شوية، زعما غير شوية، تقدروا تضاعفوا الكمية على حساب سباكيتي اللي عندكم. المهم عندنا فلفله وحده، خيزويه وحده، وبصله وحده، وجوج فصوص ديال الثومه، وعندنا صدر ديال الدجاج كتقطعوه شرائح وقطعوه بالطريقة اللي بغيتو وتا هو كنضيفوه. عندنا معلقه كبيرة ديال الملحة ومعلقة كبيرة ديال الابزار، والملحه كتبقى على حسب الاختيار، حنا ما درناش ديك الملحة كاملة حيت كاينه الصوص صويا. وعندنا جوج معالق كبار ديال la sauce tomate، عندنا الصوص صويا، وعندنا دبس الرمان. وصافي هادشي اللي غادي نحتاجو، ويلا معنا نشوفوا الطريقة. المهم مورا ما قطعنا هادشي كامل كنحطوه كنخليوه يتشحر شوية حتى يذوب، حتى يبان لكم داب شوية. وزدنا عليه بزيت الرومية حيت ما بغيناش نديرو زيت بلديه في الاول باش ما تحرقش، داكشي علاش في الاول درنا زيت رومية، من مورا هذا نزيدو الزيت البلدية. المهم هنا صافي داكشي كيبقى يتشحر حتى شوية كيبان لكم بدا كيذوب، البصله كتذوب، داكشي كامل كيذوب. كتزيدو عليه مليحة وكتزيدو عليه الابزار. المهم من مورا ما كيطيب لينا الدجاج وديك الفلفله وخيزو كيطيبوا، كنزيدو عليهم ديك la sauce tomate اللي عندنا. وكنزيدو عليهم sauce soya. وكنزيدو عليهم حتى شوية ديال دبس الرمان كما كتشوفوا. ومن مورا ما كيتخلط لينا داكشي كامل اللي ضفنا قبيلات، مطيشه وصوص صويا ودبس الرمان، كنزيدو عليه سباكيتي اللي مطيبينه. من بعد ضفنا الابزار حيت بغينا يكون حار اكثر، وضفنا ازير اللي هو اكليل الجبل، غسلناه وقطعناه شوية صغير وضفناه. تقدروا تضيفوا الحبق، تقدروا تضيفوا الزعتر اللي كان عندكم متوفر في الدار. وهنا كانت وجدات السباكيتي ديالنا، جات لذيذة بزاف وجات زوينة، وتقدروا ديروها لولادكم، تقدروا ديروها لراسكم، سهلة وبسيطة وكتوجد دغيا. ونتمنى يكون الفيديو عجبكم ديال اليوم. تهلاو في راسكم وتهلاو في الناس اللي عزاز عليكم. السلام عليكم، نتلاقاو في الفيديو الجاي ان شاء الله.